الفنان الهادى ورقود في الجبانة. شكون انت؟ طاهر بن سعيد. فنان؟ فنان. الناس تعرفك بقصة أخرى؟ لا، تعرفني فنان ويعرفوك بسرقان الفلفل. صغر صغر صغر، ذاك الناس كل تسرق الفلفل وتسرق الطماطم. تبيعوه ولا تاكلوه؟ ناكلوه. شو نعمل، مقلي؟ نعمل زقديدة. زقليلة؟ شنو هي زقليلة؟ الزقديدة هذه معروفة، كل واحد يجيب طماطم فلفل عظم ونتلموا في الحومة ولا كذا في ثانية ونطيبها. اليوم وليت معروف بالارتيست، فنان تغني. فنان اليوم مغني. شنو حول البلاد؟ البلاد هاك شوفها في أزمة للكرومة، ما عادش فيها لعبت تسرق وعين عينك تنجم تعمل حد شيء. تنجم تعمل حد شيء. تنجم تحكي على الصغار ولا الكبار؟ الكل، الصغار والكبار، اللي تقمر واللي تلعب واللي هاك تشوف. لكن المعروف انه معناتها البلاد وقت اللي تبدا تعاني فما لي زارتيست يجاوبوا بالغناء، يوصفوا الوضع بالغناء. صحيح، اما تو حتى الارتيست ولا متازم، خاطروك يحكي بالغناء كنت كان الدنيا محلوله وكانت الوضع مريقل باللي حتى نفسيته مرتاحه واموره مريقله، تويك ما عادش فهم حتى نفسيه نتاع الفنان طاحت، المورال طاح، الكل طاح. انت ايش غنيت؟ غنيت بلاد الهانه. بلاد الهانه؟ بلاد الهانه، شبابها في جبانه. بلاد الهنا وشبابها في جبانة. ترى سمعني. بلاد الهود تحكم فينا، بلاد الموت كل يوم تسمعت فينا، ما في الوقت والبارح كروز فينا، ربي العباد شنو اللي صاير فينا؟ شنو صاير؟ وتعلموا شكون قتلوا يا حكومة، شكون المسؤول علي ماتوا فيه كرذونا؟ شكون آدم مقتول؟ هذا حكاية مفهومة، الموت حق علينا، ما سبب في الكارثة انتوما؟ يا حكومة. بلاد الهانة شبابها في الجبانة، ولدينا حزانة الرحمة يا مولانا، كورتاج الموت هز اخوتنا واخذانا، ربي موجود لحسب يوم القيامة. يا حكومة، يا حكومة، يا حكومة. في هالبلد عايشين في غمامة، قلبي للسلامة، انصرنا يا مولانا، صرف علينا حشيش كتامة، خلونا كل يتامى لحسب يوم القيامة. يا حكومة. مواهب ضيعتوها، بالشيخة هرستوها، كيف بغيت تشوفوها؟ فلوس البلاد قاع حكليتوها، لفرنسا لعطيتوها، جينا راسي قمعتوها. واحنا شنو قاعدين؟ قاعدين نكل فلفل. هذه الحكومة هاك تشوف البلاد شنية، وربي بقى لينا الستر، مشكلة وين يسرقوا عينك؟ كثرة الحراب شوي الكوكا والحرقة في فلوكا، والدنيا مدعوكا، هنا مولا الدار مش هوني، يحب يقطع من هوني. زقفوا زقفوني قيس سعيد يحب يقطع من هنا. الحمد لله. أما هذه البلاد الحمد لله. مجلس النواب، مجلس النواب. بلاد الموت كل يوم تسمعت فينا، ما في الوقت والبارح كروز فينا، ربي العباد شنو اللي صاير فينا؟ وتعلموا شكون قتلوا يا حكومة، شكون المسؤول علي ماتوا في كرضونا؟
بنادم مقتول هذا حكاية مفهومة المتحقة لينا مسبب في الكرفة انتومة بلاد الهانة شبابها في الجبانة والدين أحسانة الرحمة يا مولانا قرطاج الموت هز اخواتنا وخذانا ربي موجود لحسب يوم القيامة البلد عايشين في غمامة قلبي للسلامة انصرنا يا مولانا صرف علينا حشيش كتامة خلونا كليتامة لحسب يوم القيامة ما ويب ضيعتوها بالشيخة هرستوها كيف بغيت تشوفوها فلوس البلد قاع كليتوها مرة لعطيتوها جيني راسي قمعتوها في بلادي ظلموني لي ما نشكي حالي شكوى الرب عالي بلادي ظلموني شهرت في المغرب برشا لكن تتغنى برشا زادة في تونس تغنى برشا في تونس خدها بالرسمي من ستنا الغنية وبالضبط كما يحكيوا في المغرب ولا يحكيوا على السياسة في المغرب ولا في الجزائر ولا في تونس كيف كيف أما في تونس برشا أكثر من لازم في تونس سياسيين سيرتو سياسيين بتبيع الكلام موجه ليه موم الكل عطيني كلمة تخص بنا نحن فما كل كلام نحن نعانيه خاصة الارتيست والفنان والممثل كل معاني الطاهر معروف برشا انت معناتها في حمامات وفي نابل خاصه للجاليه الجزائريه اللي كانت تجي برشا كانت اجواء نتاع راي وشيخات وربوخات معناتها في المطاعم وفي الفضاءات السياحيه اليوم اخواتنا الجزائريه ما فماش الحمامات السياحه وفات ولي زارتيست جاعوا الارتيست بالرسمي جاعوا عندنا بعضنا فنانين جزائريين نعرفهم موجودين في الحمامات ومسكنات يخدموا كم بالنار يخدموا في العشية كما تعرف انت كفر فيه السبعة ولا الثمانية يخدموا حتى نكل السبعة وميخوش كشي بلاش فلوس يخدم كان على الرشقة باش يعيش معنا باش نجم يعيش باش نجم يدفع الكري باش نجم صفار باش ياكل باش يصب لايت باش هذاكاو والجزائرية خلوا بلاصتهم بالطبيعة الجزائرية والليبيين كل خلاو بلاصتهم انت كنت تغني برشا راي وبرشا غني يحبوها تزيرية كما نقولوا تصنع لهم امبيونس انت لهنا معناتها في الحمامات تعطينا من الحاجات اللي كنت تغنيها ومشهوره ومحبوبه عند اخواتنا تزيري حاجه معروفه وانت سبابي عايشتني في دود حيا ليا كلهم نحيا ونموت طال الحال ما بغاش عليا يفوت يا راي يا راي بغيتي لي جمال وقلتي لي صاي وانا في عشقي وحدي بطاي تهمتيني قلتي داير راي يا راي يا وادي كذابة تي كذابة لعابة انتي لعابة ربي كلها ربي ستي فاذبي نرجع لك لأخواتنا الجزائرية برشا حاولوا يفرقوا بيننا وبينهم النارين هذوما وبرشا حاولوا يختلقوا أزمة سياسية بين التوانسة والجزائرية يظهر لي السياسيين في واد وإحنا الشعب في واد ثاني صحيح موجود الحكايه دي علاش هما ما يحبوش يدزوا معانا تو سياسي تو نجوا للسياسي ما يحبوش يدزوا معانا كان يخموا مثلا بالرسم على الفنان ويخموا على السياح رموا مقاموا بالوجه نتاعهم قالوا الحدود على الجزائر حلوا حدود على الجزائر وليبيا وين
من زيز في حمامات بخصال وقيت كم نكاية أنا الحب ولا في الريفيون ولا كذا حمامات بجيب شو ندخل لها أنا فنان وبسيب شو ندخل لها نخدم 8 متاع الليل و9 متاع الليل باش نمشي للمرمى تاع العشية قلت لي على الحب معناتها فما حب هو توا كي كان عيد الحب كي كان عيد الحب ونخدم يعني في المناسبات اللي كيما هكا الحساسة ولا يجي الصيف ولا الكراب ما تلقاش كيش تتعدى والحاكم وامبوتياج كبير باش نجم انت تمشي تخدم على روحك فما ناس قاعدة تجي فما ريزيرفاسيون في الزوتيل فما موجودين لبس عليهم ايش اقول لك هو الصوم تاع الاوتيل تو طايح ديما نرجعوا تويك نحن على الازمه اللي عندنا في الامور السياحه ولا امور فن ولا حتى الفن تو صوم طايح نعطيك من الاخر مثلا انا كنت نخدم ب 800 بمليون بعصابر قداش نخدم انا سهريه في اوتيل تو ب 400 مش نخدم حتى بليش بليش ما نجمش نخدمها يبدا برشا ما نجمش نخدمها بليش خاطر عندي شارج تاع ماتريال وكريان كهرباء باش تهز ماتريال وخدامه ما نجمش نخدمها بليش في عيد الحب شو ما الأغاني اللي يحبوهم العبيد شنو تهديله منتي عيد الحب في عيد الحب فما حب ذكرتك والسما مغيمة أنا ذكرتك والسما مغيمة وعليك انا عليك روح محتار شكوني هذي الحب للحب ليه شكوني تغني عليه بالحق للحب ولا الحب بالحق شكوني تغني عليه المرتي المرتي نهدى المرتي ثبت لي روحك ليه باش تعرس ولا مرتك ولا شكون ليش تعرس مشيت على روحها صحيح غني لنا قبيلي مشيت زلت تحبها يا ودي طلقني للمراه يا ودي خليني قولي زلت تحبها ولا لا لا صحيح يا ودي هذه بيتي عمر عميد تويك والله قبيليك دموعك هبطت انا دموعي هبطت برك الفليب بتاع الرميال لا يلا غنيل ما تريد دماء من العين ما تريد دماء من العين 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 ما تريد سما المطار وينك ميلك عنوان واسمك والله والله ضاعت اخبار دنا البحر لو يبعدك عني انا سوي والله والله انا سوي القلب عبار الله به برشا في بلا قناع يتبعوا فينا من الغربة ناس الغربة كما نقولوا احنا وتوينسا وتزيرية ومغاربة اخوتنا الكل معناتها اللي يتبعوا فينا شنو تهديله يا اما جميل مكان على الماضي والباسيفات يا اما بغيت نشوف توحشت لك القعدات وحدي في الغربة فهميني يا اما يا اما يا اما يا اما سامحيني مكتوب داني مشي بالعاني عيت ما نصبر مقواني ضري دخلاني والله ما قديت وزاد وياني ما سيتك جامي يما غير ما عنديش زهار يما غير ما عنديش زهار وانتي تغني على الأم نحب أغنية اللي لميمتو رحلت واللي لميمتو زادة ما زالت ربي فضلي وينك يا وسط اللمة مكانك ما يملاه الكون ندخل نلقى ديما ثم تغلبني دمعة العيون تغلبني دمعة العيون وينك يا الله وسط اللمة مكانك ما يملاه الكون ندخل نلقى ديما ثم تغلبني دمعة العيون وين رحلتي وين مشيتي وين رحلتي وين مشيتي يا ليتك في دنيا بقيتي يا ليتك في دنيا بقيتي وحداني ولدك خليتي
خليتي وحداني ولدك خليتي بعدك ما عنديش شكون كانك ما يملاهي.